الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا ونحن نعلم، ونستغفرك لما لا نعلم. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا ويقينا صادقا، حتى نعلم أنه لن يصيبنا إلا ما كتبت لنا، وأن ما أصابنا لم يكن ليخطئنا، وما أخطأنا لم يكن ليصيبنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اهدنا ووفقنا للصالحات، وجنبنا المنكرات، وارزقنا خشيتك وحب المساكين، واغفر لنا وارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم اكتبنا من عتقائك من النار، برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبيدك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا، فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إنك قلت وقولك الحق المبين، ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. اللهم فيا غفور اغفر لنا، ويا رحيم ارحمنا، ويا عزيز أعزنا، ويا لطيف الطف بنا. اللهم حقق لنا جميع ما تضمنته أسماؤك الحسنى وصفاتك العلى من خيري الدنيا والآخرة. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا. اللهم انصر به دينك، وأعل به كلمتك، وأعز به أولياءك، واجمع به كلمة المسلمين على الحق والهدى يا رب العالمين، وأسبغ عليه لباس الصحة والعافية، واجزه خيرا على ما قدم ويقدم للإسلام والمسلمين. اللهم وفقه ونائبه وإخوانه وأعوانه إلى ما فيه صلاح البلاد والعباد. اللهم وفق قادة المسلمين، اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم وحد صفوفهم، اللهم اجمع كلمتهم، اللهم وفقهم لما فيه خير أوطانهم وشعوبهم يا رب العالمين. اللهم اجعلهم لشرعك محكمين، ولسنة نبيك صلى الله عليه وسلم متبعين، ولأوليائك ناصرين. اللهم اكتب لاجتماعهم التوفيق والنجاح، اللهم اكتب لاجتماعهم في رحاب بيتك العتيق وفي هذه الليالي المباركة التوفيق والنجاح والعز والنصر والخير والصلاح والفلاح برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقهم للرأي السديد والقرار الرشيد يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احقن بهم دماء المسلمين في كل مكان، وأصلح بهم أحوالهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اكشف الغمة عن هذه الأمة، اللهم ارزقهم الاجتماع على الكتاب والسنة يا ذا العطاء والفضل والمنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم مقلب القلوب والأبصار، صرف قلوبنا إلى طاعتك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين ويا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم وبارك على صاحب المقام المحمود والحوض المورود واللواء المعقود، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى اليوم الموعود. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله.